أسألكم بالله، ومن سئل بالله أجاب. الثبات الثبات بعد رمضان. أسألكم بالله لا تضيعوا صلاة الفجر بعد رمضان. أسألكم بالله لا تقطعوا بيوت الله بعد رمضان. أسألكم بالله ألا تضيعوا تكبيرة الإحرام بعد رمضان. بالله عليكم، ولي عند قلوبكم رجاء، لي عند قلوبكم رجاء، رجاء محب ومشفق. لا تجعلوا بيوت الله تئن بعد رمضان. لا تجعلوا بيوت الله تئن بعد رمضان. والله إن بيوت الله تستأنس بكم، والله إن بيوت الله تستأنس بكم، والله إنها لتقف حزينة على فراقكم إن فارقتموها. إن المحب إن أحب حبيبا لا يفارقه. إن الخل إذا عشق خليلا حرام عليه الفراق. حرام على المحب أن يفارق حبيبه بعد عشرة وحب، فكيف بمن عشق الختمات والدمعات أن يفارق؟ كيف بمن عشق السجود وختم القرآن أن يفارق؟ يا أحباب، مثل هذه الليلة لن تعود العام المقبل إلا على الأحياء. هذه الليلة لن تعود العام المقبل إلا على الأحياء. والله لا أدري أنكون منهم أم لا، والله لا ندري أنكون منهم أم لا، أم نكون من عداد المهاجرين والراحلين إلى الله جل في علاه.